Bonjour tout le monde, اليوم حنديرو un biscuit roulé au citron. Alors عندنا deux étapes, le biscuit à la vanille ونزيدو نديرو لا كريم اللي نفوغيو بها هاد لو بسكويت تاعنا. الوغ نبداو في لا روسيت. انا عندي 5 بيض. شوفوا البيض تاعي كان صغير درت 5، ولا البيض تاعكم كان كبير ديروا 4. الوغ سيباريت لي بلون مع لي جون. عندي 70 غرام سكر، عندي 40 غرام زيت، هنا عندي لا فاني درت اون بون كويير تاع لا فاني، وعندي زيت دو سيترون، وهنايا عندي ان ميلونج تاع فارينه ومايزينا. هنا الفارينه درت 30 غرام والمايزينا درت 20 غرام، وهنايا نديرو اون كويير كافي صغيره تاع لا لوفور شيميك. الوغ نبداو في لا روسيت تاعنا. هنا لي بلون داف تاوعي نطلعهم شويه اون نيج، ومن بعد نحط لهم السكر على 3 خطرات حتى تولي عندي اون مورينغا. فوالا شوفوا معايا، شوفوا طلعوه لي بلون تاعكم طلعوهم اون نيج يكون خفيف شويه. الو دوك هنا نحط السكر تاعي كما قلت لكم على 3 خطرات. فوالا فوالا هكذا نتحصلوا على اون مورينغ. الوغ هنا لي 5 جون نخلطهم شويه وندير لا فاني وزيت دو سيترون. فوالا وهنا نحطو على 2 خطرات ونخلط من تحت للفوق. فوالا هنا نكمل كاع لي جون ديالي. فوالا دوك هنا نحط الزيت نحطو اون فيلي ونخلطها. فوالا شوفوا هاد لو بيسكوي يجي بزاف خفيفه باسكو خدمناه ا باز دو مورينغا. البيسكوي هذا نخدم به لي جينواز، ندير لي جينواز نطيب باغ بياس وندير به لو غاتو غوليه. هنايا نزيد فوالا اون كويير كافي تاع لا لوفور شيميك، و20 غرام مايزينا و30 غرام فارينه. فوالا هنا نحطو على خطره ونخلط من تحت للفوق. هنا نستعمل ماغيس باش نجبد من تحت باش ما تقعدليش الفارينه من تحت. فوالا شوفوا هذا البيسكوي هذا شوفوا ما يطيحش كاع، يجي بزاف خفيف و ميم طون اي ني با ترو سكري. هنا نجيب البلاطو تاعي. شوفوا هنايا تقدروا تستعملوا البلاطو ديروا بابي كويسون. شوفوا لازم ديروا بابي كويسون، ديروا بابي كويسون وتيتاليو لو بيسكوي تاعكم. انا نخدم توجور بهذا الايطاب. الايطاب تاعي عندي 27 على 36. فوالا ونحط لاباري تاعي. فوالا نستعمل لا سباتول اللي تجي كوديه. فوالا ونيطالي نديرو ميم نيفو ماشي جهه طالعه وجهه حاطه.
لو بلاطو تاعي نديرو في الفوق. شوفوا انا الفوق تاعي عندي 20 مينوت راني شعلته على 180 درجه مئويه. خلوه بيان يسخن الفوق تاعكم. انا البلاطو تاعي ندخلو للفوق، نخلي البسكويت تاعي يتحمر، ولا حبيتو تخلوه شويه ابيض معليش 10 دقائق يتحمر لو بسكويت. الوغ دوك هكذا نديرو في الفوق. شوفوا ناكد لكم لازم الفوق تاعكم يكون بيان سخون، خلوه 20 دقيقه هو سخون على 180 درجه مئويه. خلوه بيان يسخن الفوق تاعكم باش تحطوا البسكويت باش يطيب لكم على 10 دقائق. الوغ دوك انا نديرو في الفوق كي يطيب نولو لكم ونكملوا لا سويت. ونديرو لا كريم والسيترون اللي حنفوريو بها لو غاتو رولي تاعنا. فوالا شوفوا البسكويت ديالي خليته 10 دقائق. شوفوا تحمر لي بيان، انا بالعاني خليته يتحمر. ولا حبيتو نتوما تخليوه شويه ابيض تقدروا تخلوها. فوالا دوك هنا البسكويت نديموليه. كي تسخنوا الفوق تاعكم سخنوه مليح الفوق ديالكم. كي تحطوا البسكويت تمتم يطيب لكم الفوق تاعكم ما يكونش سخون، يطول لا كويسون في البسكويت. ومن بعد ينشف لكم. فوالا شوفوا هذا البسكويت هذا يجي بزاف خفيف. شوفوا دوروا كيما تحبوا. شوفوا ها يجي بزاف خفيف. فوالا شوفوا دوك هكذايا بيان سور حتى يبرد باش تقدروا ديموليوها. انا كي خرجته من الفوق خليته حتى يبرد. فوالا هنايا نوجدوا لا كريم باتيسير. هنا في الكاسرونه عندي 250 مليلتر تاع الحليب. هنا عندي السكر، عندي 60 غرام، عندي مايزينا 40 غرام، وعندي ان كويير ديسير لا فاني. الوغ نحطو بارد في بارده. نحط 40 غرام مايزينا ونزيد 60 غرام سكر. نخلطو. فوالا كي نشوف هنايا خلط بيان لي 3 انغريديون. دوك الكاسرونه تاعي نحطها فوق النار ونقعد نحرك حتى نشوف لا كريم باتيسير تاعي تقالت. كي نشوف لا كريم باتيسير تاعي تقالت نزيد لها دقيقه ولا نحركها. الوغ دوك نحط الكاسرونه تاعي فوق النار. فوالا شوفوا معايا، شوفوا لا كريم باتيسير كيفاش تعقد. نهويها شويه. فوالا وهنا نحط لها كويير ديسير تاع لا فاني. انا توجور لا فاني نديرها اون ديرني ونحرك. فوالا دوك هكذا لا كريم باتيسير تاعي نديرها فيم اليمونتير او كونتاكت باش ما ديريش لا كروت، ونحطها في فريجيدير باش تبرد بيان. الوغ هنا نوجدو لا كريم او سيترون. شوفوا هنا لا كريم او سيترون خدمناها ديجا معكم بصح نعاودها لكم. اليوم حنديرو اون بتيت كونتيتي. الوغ هنا في الكاسرونه عندي 70 مليلتر تاع جو سيترون. كي تحكموا زوج حبات يكونوا كبار. وعندي 50 غرام تاع لا مارغارين. دوك هنايا الكاسرونه تاعي نحطها فوق النار. انا جو سيترون ولا مارغارين يسخنوا لي شويه. وهنايا عندي زوج حبات بيض وعندي 100 غرام سكر. داكلو شويه زيت دو سيترون، ما تكثرش بزاف لو زيستا. الوغ هنايا نحكم ريسيبيون. هنا البيض تاعكم دو بريفيرونس يكون شويه كبيره. فوالا ونحط السكر ديالي مع لو زيت دو سيترون. فوالا ونخلط البيض تاعي مع السكر. فوالا هنايا الكاسرونه تاعي شوفوا جو سيترون ولا مارغارين سخنوا ليا، ما تخلوهمش يغليوا. دوك هكذا نحطو اون فيلي ونقعد نخلطها. فوالا ونعاود كلش نرد في الكاسرونه. فوالا شوفوا هنايا لو ميلونج تاعنا راهو خفيف. دوك هكذا نحكم الكاسرونه تاعي نحطها فوق النار. النار ما تكونش قويه ونقعد نحرك بلا ما نحبس حتى نشوف لا كريم وسيترون تاعي ولات لا تيكستور تاعها تشبه لا كريم اونغلاز. ومن بعد كي تبرد تولي ثقيله. الوغ دوك هكذا الكاسرونه تاعي نحطها فوق النار. فوالا شوفوا معايا لا كريم والسيترون. فوالا شوفوا لا تيكستور تاعها تشبه لا كريم اونغلاز. كي تبرد لي لا كريم والسيترون تعقد لي مليحه. دوك هكذا نديرها فيم اليمونتير، نديرها او كونتاكت باش ما ديرليش لا كروت، ونحط الكاسرونه تاعي في فريجيدير. شوفوا معايا لا كريم باتيسير كيفاش تولي. خديتها في فريجيدير تشد روحها مليح. شوفوا هذا هو البرانسيپ، لازم تبرد لكم تولي هكذا شاده روحها. دوك هنا نحطها في لا كوب تاع بيتخا. وهنايا شوفوا لا كريم والسيترون شوفوا كي تبرد
تعقد لكم. انا دوك لا كريم باتيسير تاعي نضربها شويه بالبيترا، نبضها خفيفه. فوالا شوفوا كي تضربوها بالبيترا ولا بالباتر تولي خفيفه. دوك هنايا نزيد لها لا كريم وسيترون. فوالا هذه هي لا كريم اللي حنفوغي بها لو غاتو غولي ديالي. فوالا دوك شوفوا معايا انا نحكم بابي كويسون ونقلب البسكوي ديالي. فوالا هنايا نحي بابي كويسون. هنا بابي كويسون تنحو كي تبرد لا جينواز تاعكم. فوالا ونقلب البسكوي ديالي. لو سيرو ا 30 والفتوه توجور معايا. ندير كيلا سكر، 2 كيلات ماء، غير يبدا يغلي نحسبلو 10 دقائق ونطفي عليه، نخليه حتى يبرد نديرلو لافاني. الوغ هنايا نديرو لو سيرو. فوالا ونيطالي. ما نديروش بزاف لا كريم باش ما تخرجلناش. ما نديروش لاكوش خشينه. فوالا فوالا دوك هكذا. الو دوك هنا ندور البسكوي، ندورو بالبابي كويسون. نزيرو بالبابي كويسون باش يشد لاكون ديالو. فوالا دوك هكذا لو غولي تاعي نديرو فريجيدير. شوفوا تقدروا تخلوه من ساعه حتى ساعتين، انا نخليه ساعتين باش يجمد بيان. ما نديروش كونجيلاتور، نديرو فريجيدير نورمال. الوغ انا نخليه ساعتين باش يبرد لي بيان، باش كي نقطع لكم لي طرونش تاع لو غولي يجيكم بيان متحوفين.